الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا الزغلول اللي زي كده يا شباب، الصغير ده تمام، اللي هو اصغر واحد فيهم، لما تمسكه كده وتلاقي حصلته فاضيه، تمام، حاول انت ايه، لو بسرنجه كده فيها مثلا، بسم الله ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طبعا اتنين ايه مظبوطين، واحد طبعا ايه ما بيلحقش ياكل كويس، فلو انت عرفت تزقمه سرنجة كده ميكس تمام بتاع الزغاليل، يبقى مية مية، على الأقل ايه هتساعد الأهل يظبطوا معاك. بسم الله ما شاء الله. انتظروا مننا إن شاء الله كل جديد في عالم الحمام، وإزاي نوصل مع بعض لمرحلة إن نخلي البيض الحمام يبيض 3 بيضات إن شاء الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.